شنو علق السيدي؟ وعليكم السلام. هلا والله عبد اللطيف، حياك الله يا صديقي، حياك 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 وبياك، welcome welcome، حياك الله يا صديقي. موت من الكلب فكني. خسرت شراحة ميدان. كفو كفو والله عثمان. طيب. الله يبطل الكبده. ها اي والله شقوني القطط، القط الخرا. ادري هذا لو واحد معاك والله تلعن امهم. ايه لا كفو كفو والله، حالات اللعبة بالتحدي اللي فيها. تعال تعال خلينا ندش انا معك نذبحهم. لا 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 خلي اذبحهم انا بعدين. مع انه ودي بس بعدين اشوف وياه. بس انت الحين لاعبك خلاص صار قوي، روح العن خير قادرك. ايه لعبة ترفع الضغط والله. اي بس مو بشكل مو جيد، بالعكس بشكل حلو يعني. اذا كنت عارف حق اللعبة بالعكس ترفع ضغطك بشكل جميل. ها ايه انا اشوفه كذي لاني احب اللعبة. بس انه ايه في عثمان قاعد اشوف انا بالانترنت ناس كاسره joystick PS 5 وما ادري ايش دعوه علشان اللعبة. لا هذيلا over عاد، هذيلا over اعصاب. بس لا انا استمتع بالتحدي فيها، استمتع باللعبة وايد وايد كثير كثير. بطيح. لفوا هيك الصوب الثاني. ايوه حيوان طيارة مو شو اسمه. اوف من هذا عيدان شوفه. ولا اوه انت رايح هناك. كفو كفو انا بعرف شو السالفة. هذاك اللي واقف عند الباب شوفه شو سالفته. انا انزل له. تقدر تذبحه عاد؟ ما عليك ما يخرعني. شوف كف كف يخسي giant arrow و giant bow. خسي اول ما يطيح لك صح؟ ايه كف. انا هذاك اللي واقف عند الباب ابي اشوف شو يسوي، لان انا طلعت ذاك الصغير نفس هذا المساعة اللي ذبحته. ايوه اللي ذبحته. لا الجدر. الجدر. ايه الجدر العملاق. ايه هذا واحد ترى. والله شكله هذا بيشلعني الحين بالبو ماله والله. قل له يخرب بيه شكله. ايوه. نعبي شوي هذا. كف كف كف. اوه أوب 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 أوب. لا تقول يذبحك، اشوى. هيل هيل. وعلى بالي مت، بغيت اهد ال joystick. اوف، على اخر شيء حسافه والله. اوه شوف شوف. لك هذا مو والله عشت مو على تفله. ايه رايح. في شيء هني؟ اي والله ضربتين. انا لو انا كان ميت. اصعد اصعد، روح خلينا نشوف شو السالفه. خل اروح حق الجدر هذا اللي تقول عنه انت. ايه ايه نشوف ايش سالفه الجزر. friendly مو friendly. هذا صاحبنا ما غيره ولا لا؟ يطلع boss؟ لا يمكن هذا الكلاسيوم اللي يقول عنه كان. ايه مو هذا اللي انا قاعد اشيك. تصدق هذا الكلاسيوم؟ ايه هذا ما عنده ريول، ما هذا شغل، هذا بس شي مجسم. كان يتكلم. يتكلم؟ ايه يقول لك. لا يقول لك يعني تضغط عليه talk. كلمة. ضغط بس ساكت الاخ. في باب كنا على اليمين توني شفته. نطلع هني. ما تشوف ايش يقول لنا. giant ماكو. giant dog يقول. شنو skeleton؟ وين skeleton؟ ما اشوف skeleton. هذا باب هني. درع altered. اطقه؟ لا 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 لا، في باب على اليمين رحت له. لف لف لف. Summoning required. اوف. Help me. I don't believe it. زين عثمان في باب كنا يمين ولا يتراوالي؟ يلا خلينا نروح مرة ثانية. شوف يمينه يمينه في باب كنا يخلق الكولوسيوم. لا ما في، تصدق؟ ما في. لا كلمة مرة ثانية. شنو مكتوب على الباب؟ ما نقرا هذا. door او door. door او door. ما يتبطل. try counter. اوه اشكره الطقة. كم تف؟ نسوي له لازم fingering حق ال butthole. يمكن نجرب. ولا finger. انا اقرا؟ جرب اذا حسيت. ها؟ بس؟ ما يطلع لك talk مرة ثانية؟ لا. غريبة. تقييمي حق اللعبة للحين عثمان كم تقييمك حق اللعبة؟ والله 10. كفو كفو والله. اي والله اللعبة 10 وبجدارة بعد. Game of the year حبيبي هذا. خلاتنا نوقف Call of Duty. راح نرجع Call of Duty. اكيد. عيدان يات ما يصير تاكل بيكي وتصيدني كذي. اي والله انا قاعد اقول لك لو كنت اكل مبطل كان طلعت لي مشي chicken fillet، مو مشتري شيء ثاني. لازم chicken. اي والله بطل ال chicken. يعني ما في شيء هني، انا قاعد فاضي. صراحة هذه اللعبة الوحيدة اللي دخلت جوي من ألعاب ال Souls. ايش معنى؟ هي الثالث الجزء حلو، الثالث حلو، بس هذا صارت أحلى زيادة. بس الثالث يعتبر جزء قوي ترى، كقصة، ك graphics، ك gameplay، كل شيء. الثالث عجيب. وهذه الحين بعد يتفجرت زيادة، صارت اللعبة أقوى مليون مرة. هذول قواية بطون الكبد. من هم؟ شوف الفيديو، شوف. بطون الكبد. غدرة حيل ما لها داعي. الحيوان هذاك بط كبدي. ها عثمان؟ شفت اول فيديو شافت. والله بط كبدي، شل الموتر الخايسه. بدمج هذا قبل هذاك، بس هذاك بسرعه. اوه هذه من طلعت لك؟ خايسة. أوب أوب أوب. هذول ايش فيهم فصلوا علي؟ والله فصلوا علي، شنو هذا؟ مصاخر الزفت. هذا مو مسخرة، قوي هذا. ال rhythm مالهم فجأة تغير. لا هذول اقوياء، هذول مو عاديين. تراني انا قاعد اهزئهم طول الوقت، فجأة صاروا قوايا. والذين الحين انا وصلت هنا عند هذيل واخيرا ذبحتهم. اوف واخيرا. حاسس انه في شيء خايس الحين بيطلع لي بيذبحني. خاسي bloody finger. Right. شقيتهم شق. ال Grace قبل احد يذبحني. شوني يمه. صار عندك هدوء عثمان. والله لحظة قاعد صد يا ليش تذبحون my puppy؟ اوه زين هذا حاطيني بالنص قاعد طق طق. راح اخذ اهم شيء ال runes. الله الله الله، من اللي يطقني انا؟ حيوان ضيف. دمي full ليش تزيد؟ لا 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 لا، شنو هذا بدي غير سيف. ولين. لا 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 لو منحاش احسن. سويت بال chicken عثمان. في شغله هناك بالنص بعد شوي ارجع لها. انا اخذ الخريطة بس. الحيوان. لا حيوانات بطو كبدي. عليكم السلام، هلا بلوشي، هلا يا صديقي، هلا هلا، حياك حياك يا صديقي، حياك. ما يصير ما تيوع ولا مو وقته يا لازم تقترح علينا شيء. هو الكنتكه بس مفكر. والله اساس والله ايش قاعد يسوي؟ لا عاد قاعد يغش، قاعد يحذف علي من فوق. والله حيوان شلون صاد؟ 12 و9. ما ادري قريب بعيد عن الملك، ما ادري عنه. اوه يا هو الحيوان. قاعدين تلعبون ويا بعض؟ مع بعض بس مو مع بعض. هو قاعد يلعب بروحه وانا قاعد العب بروحي، بس انه على قولتهم بنفس الوقت قاعدين نلعب. Oh, hello. Glad to see you're safe. I've come into some fine goods. Only it turns out I can't use a one of them. Perhaps you'd like to take them off my hands. هذا عثمان اول ما شفته ايش صار وياك؟ اللي قفل عليك الباب الزفت. هذا والله ما ادري والله، صدق ما سويت فيه شيء، ما ذبحته، ما لا. Of course, I understand. When you approach the gates, ذبحته I'll احسن. signal them to open. It's only your neck on the line after all. Oh, hello. هو يبيع بس نصاب باندت. ما ادري والله، بس هو بط كبدي. اذبحه؟ بط كبدي هو اللي قفل علي الباب صح؟ عثمان؟ ما ادري هو اللي قفل الباب؟ ايه؟ صدق؟ اتوقع ايه. ولا ايش رايك؟ Oh, hello. Anything you'd care to purchase? والله شيء فصل علي. حيوان. لو بيبيع لي بعد. طق ربعي ال skeletons. صدق هذول ما يدمجون وايد، بس انه يبطون الكبد، يبطون كبدهم ويعفسونهم بس. بس انك هذا ما دمج ماكو. تعالوا تعالوا في بعد. والله هذا صعب عثمان. هذا؟ الاسد خل الذين. يعني شلون اباغي ال boss اذا هذا قوي؟ والله شق على خرا على لول. والله عفسني عفسني. شنو هذا؟ شنو هذا؟ Move ahead. First blocking. والله ما ادري، بروحه ما عندي HP. اجدم شو اسوي؟ First off, listen carefully. ولا هذا عثمان؟ ولكن حماية ال boss اقوى للحين قوية. والله شقوني. لا لا لا، ايش سويت انا؟ الله عثمان سهران، توقعتك بتنام مبكر. يا والله المفروض كنت انام. تبي لي اكل لي شيء عشان اقدر انام. إيه. يا عمي حاشنا poison انا. اوه الضغط ايش صار فيها؟ أوب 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 أوب. الله الله والله شقوني. لا ايش سويت؟ أوه. غش غش المكان غش. لحظة خلنا نتفاهم. اوه يعني اونيت. والله بطني بط هذا اونيل. اونيل؟ ايه. وين طلع لي توه هني؟ لا شفتوني شفتوني. ركض. والله صدق هذا؟ وش صار؟ بطن بط هذا. ايتم زفت وعلى هاللويه خرعونا على الفاضي. ولا شنو هذا؟ ما أنا انت تقول لي روح طق ال boss، ولا كان الحين بروح حق ال boss ولا فيلم هندي. ولا لا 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 لا. طلع لي boss صغير، هذا شنو؟ وين؟ الله اكبر. اذلف. اين احنا بالضبط؟ وين لازم نروح؟ موت انا. ها؟ اختار اختار انت عبالك القصة. شوف شفت انت ال grace؟ مو يطلع منه السهم؟ ال grace grace ايش فيه؟ مو يطلع منه سهم؟ والله ما اشيك بال map بال map بال map. ايه شوف انت ال grace راح تشوفه كنا حاط سهم يقول لك روح هناك، امشي على الخط ماله لانه هو قاعد يوديك ال main quest. عرف ولا ما عرف؟ انا طالعه من نار هالجهه يعني؟ ايه يعني هني قصة story، main story. يعني روح من هناك وكمل، بعدين شوف واحدة ثانية وين تقول لك وكمل. عندك انت الجزيرة مالتنا كم فيها؟ اعتقد اني نظفت الا هذا العملاق. لا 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 ادري ادري ادري. يعني راحوا ال 10,000 souls. لا، انا شلون حاط بيدي؟ شكلها راحوا. حلو، مات. واخيرا smithing stone. كذاب. ايه، طلعت رقم 3. اذبح الخرا. والله من هذا؟ اوه، هذا مولع، شوفه عيدان. والله. والله. لا لا لا، لا تقول لي مت. والله هذا قوي، مو نفس العادي. نتفاهم شوي. اوه غريبة. ما قاعد يسوي لي ريبلا بالش هذه مالت شنو. أخيرا راح ارفع له. من وين هذا؟ حيوان. لا زين كل الذين مو راضي يسوي replenish. اوف انا طقي واحده واموت. ناد معك واحد ما اقدر اسوي شيء، والمشكله قاعد اذبح ما قاعد يعطيني يرد يزيد لي. شوف ان عبارت تروح كله سيده عيدان يطلع لك ال boss. انحاش، لا انحاش من بيك الوحوش، روح كله سيده بعدين يسار. كذا في تاخير عندي. وين بالباب هذا اللي قدامي؟ مشكلة انا عندي تاخير، مو قاعد اشوف. مو تصعد فوق، شفت الحين المكان هذا؟ اللي اول ما تطلع انت، مو تاخذ يسار، توخر على الجنود. هذا في مكان سيده. الحين انا مذبحهم. ذبحتهم كلهم؟ اللي برا هذول ذبحتهم كلهم. مشكلة عندك متاخر وايد. ايه بس هذا اللي قدامي في واحد بطه متين. ايه شفت البطة؟ مو ورا دري؟ ايه اصعد الدري ولف على طول يسار الغرفة. في غرفة يساره؟ ايه لا مو في دري ورا البطة. ايه في اثنين، في دري يمين وفي دري يسار. لا دري اليسار، اصعد دري اليسار. ولين شوف شوف ما تصعد هذا يسار. ولين شوف ايش صار في اللعبة. ايش صار؟ شوف ايش صار في اللعبة الزق. انا الحين ناطر انا اشوف. شفت ايش صار ولا ما بين عندك؟ لا للحين ما بين. اقول لك هذا تاخير؟ The connection to the Elden Ring series lost. Returning to title. في update عثمان حق Elden Ring. لا والله. ايه علشان كذي في update. الحين ما اعطاني ال update انا. انا كافي update. عشان شي طلعت. اوف شقني شقني. نشوف كم حجم ال update. Wow جيجا و.6، معناته update. لا ايه صار في تعديلات باللعبة أو شيء كذي.